مرحبا بمتابعين ومتابعات مسلسل فروم. أكبر غلط ممكن ترتكبه وإنت بتحضر فروم هو إنك تفكر حدث عشوائي، إن كان رمز أو كابوس أو حلم أو حتى رقم مكتوب على شجرة، لأنه كل شيء مترابط مع بعض. ومثل ما إيتان قال story. They all fit together and tell a story. And once we figure out the story, we'll know what to do next. لازم نجمع كل التفاصيل لحتى نفهم القصة. وأنا بعد ما جمعت عشرات التفاصيل الصغيرة المخفية عبر المواسم اللي راحت، اقتنعت إنه مسلسل فروم مستحيل تقدر تفهمه من مجرد مشاهدة عادية وسطحية، لأن المسلسل مبني على الملاحظة وعلى الربط وعلى التفاصيل اللي تمر قدامك حتى ولو كانت لثانية واحدة، لأنه المعنى الحقيقي لهاي الشغلات تكشفوا الأحداث اللي بتصير بعدين. واليوم رح نحكي عن أكتر التفاصيل والنظريات اللي ممكن تغير فهمك للقصة بالكامل. كيف ممكن تكون جولي هي التفسير ورا الشغلات اللي شفناها من البداية وما فهمناها وقتها، وكيف يمكن يكون في شخصيات خاينة بتعيش بين سكان القرية ومن أول يوم كمان. بالأخطر من هيك رح نحكي عن إمكانية وجود شخص رجع للقرية بكامل إرادته. بس قبل ما أبدأ بعمق التفاصيل لا تنسوا تشجعوني بلايك وتعليقاتكم الحلوة كالعادة، وإذا بتشوف قناتي لأول مرة فأنت بالمكان الصح. لا تنسى تضغط زر السبسكرايب عشان يطلعوا لك كل الفيديوهات الجاية. ومن غير ما أطول عليكم يلا بينا نبلش. Okay, let's go. وأول شي لازم نحكي عنه هو السفر عبر الزمن أو التنقل عبر فصول القصة، لأنه صار واضح إنه التنقل عبر فصول القصة ما بيتم بشكل عشوائي أبداً، بس مرتبط بالشغلات اللي بيحملها الشخص معه. خلونا نعطي مثال. جولي وقت حاولت تنسخ الرمز من كتاب الأطفال اللي لقيتن، شافت رقم 1978 مكتوب أسفل الصفحة، بس هذا رقم كتير كبير بالنسبة لكتاب أطفال، وخصوصاً إنه الكتاب حجمه صغير، يعني يادوب ماكسيموم 100 ورقة، يعني مستحيل يكون رقم صفحة. لكن الغريب إن نفس الرقم مرتبط بالمجزرة اللي صارت بالماضي بحسب تحليلات جيد والتوقعات للأزمنة اللي كان حاطتها. عشان هيك جولي راحت بهالزمن بالضبط، لأنها نسخت الرمز الموجود على الورقة اللي بالكتاب واللي بتحمل الرقم 1978. وعشان أكد لكم كلامي مرة تانية، من بين الأغراض اللي جمعها فيكتور وقت كان يجمع ذكريات أهل القرية اللي توفوا يوم المجزرة موجودة الورقة اللي رسمتها جولي، وهذا هو اللي بيأكد إنه جولي انتقلت فعلا للسنة 1978. والشي اللي حصل مع جولي بيفسر كمان شغلات تانية حصلت بالمواسم اللي راحت، مثل الموسم الثالث. تابتة مثلا وقت انتقلت للعالم الخارجي كانت تحمل معها حقيبة فيكتور أو اللانش بوكس تبعه، وعلى اللانش بوكس كان مكتوب عنوان بيت هنري، وهذا هو السبب اللي خلى تابتة تلاقي حالها موجودة بالمدينة اللي عايش فيها أبو فيكتور. وبويد بالموسم الأول دخل الشجرة ووصل مباشرة للمنارة، لأنه كان معه ورقة مكتوب عليها تاريخ، والورقة أخذها من علبة القوارير، والتاريخ رح يظهر بعدين إنه له علاقة بالمنارة أو بمارتن. كمان لا تنسوا بالموسم الأول وقت هجوم الوحوش على الكولوني هاوس، فيكتور طلب من جولي إنها تدخل جوا الشجرة عشان تكون سيف أو بمأمن، بس قبل ما يطلب منها إنها تدخل على الشجرة هو كان معلق برقبتها مجموعة من الورق أو من الرسومات، وهالشي خلاها تدخل جوا القبو. وفيكتور بيعرف هالشي كتير منيح، وبيعرف إنه الأغراض عندها علاقة بالسفر عبر الزمن أو عبر الأماكن، وعشان هيك هو عطاها شي عشان يضمن إنها تنتقل لمكان آمن. وكمان وقت كان فيكتور هو وإيتان جوا الغابة ورمى حجرة جوا الشجرة، الحجرة رجعت نزلت لنفس المكان، وهالشي لأنها مجرد حجرة من غير أي قيمة مادية أو أي شي يحدد المكان اللي رح تروح عليه. وفي إطار الحديث عن السفر عبر الزمن خلونا نحكي عن الرمز اللي شافته جولي موجود داخل كتاب إيتان. شكل الرمز بيشبه شكل النجمة، وهو كمان مرسوم على الكهف اللي بتنام داخله الوحوش. وبالحديث عن النجوم وعلاقتها بالمسلسل خلونا نحكي عن فيكتور. فيكتور بالموسم الثاني طلب من جيد إنه يعزف له أغنية توينكل توينكل ليتل ستار، وقال إنه هالغنية أمه كانت بتطلب منه إنه يسمعها وقت يكون حاسس بالخوف. والغريب إنه بيوم المجزرة كان في لافتة مكتوبة فوق لافتة الفندق ومكتوب عليها ستار ماجيك، وتحت اللافتة موجودة رسمة البنت هاي اللي شفناها أكتر من مرة وبأكتر من مقطع. يعني النجمة مو مجرد رمز عشوائي، ويمكن تكون مرتبطة بالقوة اللي بتتحكم بالقرية نفسها. ومين ما كان هالشخص فهو بيراقب سكان القرية بشكل دقيق،
وبيخلي القرية كأنها عفريت الأمنيات، كيان بيحقق رغبات السكان، لأن شفنا هالشي بيتكرر أكتر من مرة. جيد احتاج مخدر، وفجأة ظهر الفطر المهلوس بالغابة من العدم لقاه قدامه. بويد كان يدور عن الطعام، فظهرت المواشي بالغابة، ووقت خربت المحاصيل اكتشفوا محصول جديد بالغابة كمان، كأنه القرية عم تستجيب للشغلات اللي بدهم إياها، بس بتمن. رح تعطيك شي بس رح تاخد منك شي بالمقابل. وقت بويد لاقى المواشي بالغابة بنفس اليوم خسر زوجته آبي، ووقت كيني وجيم لاقوا محصول جوا الغابة بنفس اليوم كيني خسر أمه. ووقت تابثة وجيد كانوا يدوروا أجوبة لاقوا أجوبة، وبنفس اليوم تابثة خسرت زوجها جيم. المعرفة إلها تمن، فشو الشي اللي رح يخسره جيد؟ كلكم وراندل كوم. ما بحياتكن لاحظتوا إنه راندل بيسحب جولي بنفس اللحظة اللي بتكون حياتها معرضة للخطر، وكأنه بيكون معها وشايف الشغلات اللي بتعيشها بهديك اللحظة. وكمان ما تنسوا إنه الوحوش ما قتلته، مع إنه الوحوش ما بتضيع هيك فرصة أبدا. وهي ما كانت أول مرة، لأنه قبل أغمى عليه جوا الغابة وبالليل كمان، والصبح ضل عايش ولا كأنه صار له شي. يعني شو قصته مع الوحوش؟ ليش ما عم يقتلوه مثل ما عم يعملوا مع الباقيين؟ كمان في شي غريب، لاحظت إنه المخرج بيركز على راندل وهو حاطط إيده على الحزام، وكمان بيركز على الوحش هاد وهو حاطط إيده بنفس الطريقة على الحزام. وقلت لكم ياها مرة ورح أعيدها للمرة المليون، بفروم ما في شي عشوائي، واللقطة هي كأنها إشارة من صناع المسلسل لحتى ينبهونا عن شي بخصوص راندل. وأكيد بتكونوا لاحظتوا وقت صوفيا وصلت على القرية كانت بتطلع على راندل بطريقة كتير غريبة وكأنها بتعرفه. وبأول يوم وصل راندل على القرية بالباص كان آلجن عم بيصرخ وبيحاول ينبههم ويحضرهم من القرية إذا متذكرين. بهديك اللحظة راندل منعهم من إنهم يسمعوا التحذير وحاول إنه يوقف آلجن، ولو ما تدخل وقتها يمكن كان كتير منهم رح يسمعوا كلام آلجن ورح يديروا بالهم من القرية، وأكيد ما كان رح يصير اللي صار يومها وماتوا نص اللي إجوا بالباص. وهالشي بيفتح احتمال مرعب قدامنا، وهو إنه بعض سكان القرية يمكن ما يكونوا بشر بالكامل، ويمكن في شخصيات بتعمل لصالح الكيان اللي عمل القرية. وهون ضروري نحكي عن دونا، لأنه في شي غريب كتير بخصوصها. يوم تابثة راحت بيت هنري قدرت إنها تتذكر اسم عيلة كيني، بس وقت إجت تحكي عن دونا صفنت ولقت حالها ما بتعرف اسم دونا الكامل. وكمان الباب السري الموجود داخل الكولوني هاوس كان كأنه في حدا عم يحاول يخفيه، ومستحيل دونا ما كانت بتعرف عنه لأنها صار لها سنين عايشة جوا الكولوني هاوس، وخصوصا إنه هالباب السري بيودي مباشرة للكهف اللي بتنام فيه الوحوش، وفي وحش بتشبه أخت دونا تماما نفس ملامح أختها بالصورة وشعرها قصير. ومن غير ما ننسى نتكلم عن الصورة، كيف جابت دونا صورتها هي وأختها؟ مو كانوا برحلة صيد؟ شو كانت بتعمل الصورة بالسيارة؟ يعني الأشخاص العاديين اللي بيتفسحوا بالسيارة ما بيطلعوا شايلين معهم صور تذكارية. والأغرب من هاد كله إنه دونا عاشت سنين طويلة بالقرية قبل اكتشاف الطلاسم، ومع هيك ضلت عايشة والوحوش ما قتلوها، مع إنه الشخص الوحيد المعروف إنه نجا قبل بويد كان فيكتور، وفيكتور ضل عايش لأنه كان بيساعده الولد اللي لابس أبيض. لكان مين بيساعد دونا؟ كيف ضلت عايشة كل هالسنين؟ وما فينا نتكلم عن هاي الوحش من غير ما نتكلم عن جيد، لأنه جيد وقت راح الكهوف هاي الوحش خاطبته بشكل غريب، كانت بتبتسم وحكت له إنه أنت مفكر حالك ذكي بس كان لازم تسمع كلام بويد. شو السبب اللي يخليها تحكي هيك؟ وشو في أسرار متخباية ورا جيد؟ جيد أول ما وصل القرية وصل هو وتوبي، بس وقت حصل حادث السيارة توبي طلع من السيارة كأنه كان لحاله ولا كأنه كان معه حدا تاني، ولا سأل عن جيد ولا أي شيء، حتى بكلامه مع سارة ما كان بيسأل عنه. يعني عملت أكسيدنت انت وصاحبك وما كلفت حالك حتى تسأل عنه إذا كان عايش أو ميت؟ هالشي بيطرح احتمالية واحدة بس، إنه جيد ما بيعرف توبي، ويمكن يكون دخل القرية بنفس الطريقة اللي دخلت فيها صوفيا، وخصوصا إنه الأصوات براس سارة طلبت منها إنها تقتل توبي عشان ما بعدين يقول إنه ما بيعرف جيد ويكشف حقيقته. وهاد من غير ما تنسوا إنه الأصوات طلبت منها كمان إنها تخلع سنه مثل ما عملت صوفيا مع القص. فهل ممكن يكون جيد لاقى طريقة عشان يرجع القرية لحتى ينتقم لحاله؟
خصوصا إنه بينقتل كل مرة وبكل دورة. ووقت سأل النسخة المصغرة عنه مين قتله، رد عليه وقال أنت بتعرف مين، يعني جيد عرفان مين. وبعدين قال له صغار السمكة في شبكة سمكة القرش. وأكيد كلكم بتعرفوا إنه لقب بويد هو السيد سمكة مستر فيش. يعني ممكن جيد يكون رجع للقرية بكامل إرادته عشان ينتقم لحاله من الشخص اللي بيقتله بكل دورة، والشخص بهاي الدورة هو بويد. اكتبولي بالتعليقات انتو شو رأيكم، وإذا عجبكم الفيديو كتروا لايكات عشان أعمل لكم جزء تاني، وبنلتقي الفيديو الجاي.